عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نكمل شرح للشابتر الهايبرتنشن لطلاب الفارما. وصلنا عند patient compliance in antihypertensive therapy. بحكي لنا هون lack of patient compliance is the most common reason for failure of antihypertensive therapy. وهذا الاشي صراحة منطقي. العديد من البيشنت ما بيكون عندهم compliance للدواء، فهذا الاشي هو أحد أسباب إنه عملية أو اللي خلينا نحكي process للعلاج للثيرابيوتيك بلان رح تفشل بسبب إنه المريض لعدة أسباب مختلفة ما عم بيقبل ياخذ الدواء أو ما عم بيكون compliance على الثيرابي. The hypertensive patient is usually asymptomatic. حكينا هو silent killer، بيجي بدون أعراض، فممكن يجي يتشخص بعد لا سمح الله يكون عنده end organ damage. فهذا الاشي لازم احنا البيشنت ننصحه بالروتين سكرينينج، لازم يضله يفحص الضغط مشان لا سمح الله ما يصير في عنده end organ damage. Thus, therapy is generally directed at preventing future disease. يعني عادة احنا استخدامنا للعلاج بيكون لحتى نمنع اي future diseases. يعني أنا بدي أمنع، هو مش عشان إني أحافظ على الضغط بس، صح إني لازم أعمل controlling للبلاد بريشر، بس كمان أهم من هيك إنه حتى أمنع أي further أو consequences للcardiovascular disease، للchronic kidney disease، لأي أسباب تانية بتكون سببها الهايبرتنشن rather than relieving the current discomfort. يعني تركيزي ما بيكون هو مش رشح ويروح، أو مش والله إنفلونزا، هو مش إني أحس بضيق وخلص، هو المشكلة في consequences للhypertension. تمام. The adverse effect associated with the hypertensive therapy may influence the patient more than the future benefits. الفكرة إنه العديد من البيشنت أصلاً بيعملوا يعني بيتركوا دواهم أو ما بيقدروا يشربوا بسبب العديد من adverse effects ما بيقدروا يتحملوها. For example, beta blocker can cause sexual dysfunction in males, which actually ممكن هذا الشيء يؤدي إلى discontinuation in therapy، خاصة الميلز إنه مثلا ما بيتحملوا يكون عندهم sexual dysfunction. فهذا الشيء one of the adverse effect لدواء ما بقدر يخلي الميلز ياخدوه. مشان هيك it's important to enhance the compliance by selecting a drug regimen. drug regimen هذا لازم يكون reduces للadverse effect، لازم يقلل الadverse effect، لازم نشوف هذا ال individualized cases. حكينا كل مريض إله كيسته لحاله. أنا عندي for example pregnancy ما بقدر أعطيها أي inhibitor or ال ARB أو ال ARBs. حتى sexual active girls أو الفيميل فما بقدر أعطيهم. في عنا لازم نختار select، وهذا الحكي كله بيرجع للفيزيشن. تمام. الشغلة الثانية minimizes the number of doses required daily. تخيلوا مريض بياخد بس للضغط، طبعا بيكون هو عنده ما شاء الله أمراض تانية ممكن لا سمح الله، للضغط باخد 4 حبات في اليوم أو 5 حبات في اليوم ومقسمين. البيشنت نفسه رح يزهق، معدته أصلا رح تتعب، بحكيك مش قادر، برمي الأدوية، بحكي بديش أشرب خلص. وهذا السبب نتيجة إنه عندي كتير عم بشرب، يعني عدد كتير كبير من الأدوية عم بشربها، فمشانك لازم أقلل من number of doses required daily. تمام. Combining 2 drugs classes in a single pill at a fixed dose combination has been shown to improve the patient compliance and the number of patients achieving the goal blood pressure. صارت كتير الشغلات أو كتير اللي عم بتتجه التجارب، أو مش خلينا نحكي البرودكت حاليا موجودة إنه يكون بدل الدواء ويكون دوايين combination of 2 drugs، وهدول طبعا الcombination يكون ب 2 different classes كل واحدة من شكل. تمام. يعني مثلا دواء يكون عندنا يا بالأيس inhibitor ويكون معه الثيازايد diuretics، أو ممكن يكون يعني المهم إنه يكون 2 يعني combination من 2 different classes، مش نفس الكلاس أكيد، من 2 different classes بس يكونوا في نفس البيل، which means إنه يجي هالمريض ياخد هالحبة وخلص. تمام. نبلش في أول شرح للأدوية، وحكينا رح نبلش من شرح للفيرست لاين. first line اللي حنبلش فيها diuretics. تمام. محكينا هون regardless للكلاس the initial mechanism of action like diuretics is based upon decreasing blood volume. diuretics معناتها مدرات البول، مدر للبول. من حالنا رح نفهم إنه معناته سواء شو ما كان ال4 كلاسز إلهم إنهم والله رح يقللوا
من البلد فوليوم، رح يحفزوا الإدرار البول ورح يقللوا البلد فوليوم، وهذا الإشي رح يؤدي إلى decrease البلد بريشر. إشي طبيعي، أنا قللت البلد فوليوم، قللت الفينوس روتان، قللت الكارديك output which means I decrease the blood pressure. وضع طبيعي وجميل جدا. Low dose diuretic therapy is safe, inexpensive and effective in preventing stroke, myocardial infarction and heart failure. كتير safe، مش غالي، وكتير effective بالtreatment of consequences treating cardiovascular diseases and other. Routine serum electrolyte monitoring should be done for all patients receiving diuretics. لازم الناس اللي بياخدوا diuretics لازم نفحص الالكترولايت. وهلأ كمان رح نيجي نوضح شو سبب فحصنا الالكترولايت، وإيش هو أهم إشي لكل كلاس، إيش الإشي المهم نفحصه. تمام. بهاي الصورة إذا لاحظنا بيوضح لي وين الكلاسز بتشتغل. فمثلا أنا عندي thiazide diuretics which means the first class اللي هي أصلا اللي بتشتغل كتريتنج للهايبرتنسيف. هلا احنا حكينا regardless للكلاس، بما انه diuretics بينزل الضغط من خلال انه بينزل من البلد فوليوم. تمام، بس في اشي اقوى من اشي. الثيازايد هي الفيرست لاين. انا ما بحكي diuretics كامله، diuretic كلها first line بتريتنج hypertensive. That's actually wrong. الفيرست لاين بتريتنج الهايبرتنسيف هي specifically the thiazide، بس الثيازايد. تمام. وين بتشتغل عندك اياه؟ طلعنا على الديستال تubule. اذا طلعنا عندك هاللوب دايرتيك، لوب الدايرتيك بتطلعين وبين اسمها لوب رح تشتغل عندك على اللوب اوف هنلي. اما البوتاسيوم سبيرنج رح تشتغل على الكولكتنج داكت. رح نيجي شوي ستيب باي ستيب ونشرح ليش الثيازايد هي الاولى بالتريتنج. ثيازايد رح يعالج او رح يعمل تريتنج للانتي هايبرتنسيف، يعني نعتبره كفيرست لاين بالانتي هايبرتنسيف، مش اللوب دايرتكس. السبب رح طبعا احنا نيجي شوي نحكي شوي، لكن من هلا خدوها انه الثيازايد هي تستخدم كفيرست لاين بالانتي هايبرتنسيف، واللوب دايرتكس فعليا بنستخدمهم اذا وجود الاديما لحتى نعمل يعني نتخلص من الاديما. تمام. بلش في أول كلاس من الدايرتيك which is the thiazide diuretics. The thiazide diuretics such as hydrochlorothiazide and dichlorothalidone lower blood pressure initially by increasing sodium and water excretion. احنا حكينا إنه الهدف الأساسي إنه بيقللوا من البلد فوليوم. كيف عم بيقللوا من البلد فوليوم؟ عم بيعملوا increasing للصوديوم and water excretion، بيخرجوا بشكل أكبر صوديوم ووتر. طلع الصوديوم، طلع الووتر، شو عم بصير؟ عم بيقل decreases in extracellular volume. extracellular volume شو مالها؟ بتقل. هذا الإشي رح يؤدي decreasing in cardiac output and renal blood flow. هذا الإشي بنقدر نشوفه بالفيجر 17.7 كيف بيشتغل. لاحظوا احنا عندنا sodium and water retention، رح يصير في decreasing مع الثيازايد، بتقل. بالعكس هو مش بيعمل retention، هو بيعمل excretion. البلاد فوليوم شو بده يصير فيه؟ رح يقل. الكارديك اوتبوت رح يقل. البريفرال ريزيستنت برضه بتقل، وكله كoverall رح يعمل decreasing blood pressure. تمام. With long-term treatment, the hypotensive effect persists that is related to a decrease in peripheral resistance. ممكن يحكي لنا طبعا مع كل أدوية الضغط ممكن يصير في عنا hypotension. عكس الهايبرتنشن هو الهايبوتنشن، ومش بس مع الثيازايد ولا بس مع الدايوريتكس بشكل عام، إنما مع كل أدوية الضغط. كل أدوية الضغط شغالة على أنها تقلل من الضغط، فممكن لا سمح الله إنه يصير عندنا كأدفيرس إفكت ويصير في عندنا هايبوتنشن. أوكي. Thiazide are useful in combination therapy with a variety of other antihypertensive agents, including beta blockers, ACE inhibitor, ARBs or ARB, potassium sparing diuretic. Actually اللي احنا في عادة بنحكوا طب بصير نجمعهم، يعني هون بحكوا طب احنا مستغربين، يعني انت حكيت قبل شوي ما بصير نجمع two drugs in one combination. يعني احنا حكينا combination يكون two different classes of drugs، ما بصير اني احكي انه مثلا ACE مع ACE، وهذا الشيء
تمام. لكن الثيازايد دايوريتيك ممكن نجمعه مع البوتاسيوم sparing diuretics and that's because السايد افكت للثيازايد رح تعمل شغلة بالهايبوكاليميا، رح تقلل من البوتاسيوم هايبوكاليميا. فإذا إحنا جبنا بوتاسيوم sparing diuretics وعملنا لهم combination، فالبوتاسيوم sparing diuretics رح تعمل هايبركاليميا. هايبو مع هايبر رح يصفي الوضع شبه طبيعي، يعني زي كأني أنا ما أثرت على الإلكترولايت اللي هو البوتاسيوم. تمام؟ أوكي. With the exception of الميتولازون, thiazide diuretics are not effective in patients with inadequate kidney function. Estimated glomerular filtration rate less than 30 ml per minute. الفكرة إنه الناس اللي عندهم glomerular filtration rate أقل من 30، الثيازايد دايوريتكس طبعا ما عدا الميتولازون، هذا يستثنى من القاعدة. هذا الثيازايد دايوريتكس في الناس اللي عندهم الكدني فانكشن الجلوميرال فلتريشن ريت أقل من 30 ملي بير مينت، هذول فعليا ما بنقدر نستخدمهم ثيازايد دايوريتكس، بس نقدر نستخدم احنا الميتولازون، بس احنا بنحكي ما بنقدر نستخدم الاشياء الثانيه من الثيازايد دايوريتكس. فمشان هيك بحكينا انه اللوب دايوريتكس may be required في هاي الحاله. اذا الناس اجوا عندهم مرضى ضغط لكن كليتهم ineffective، وعاده بتكون الجلوميرال فلتريشن ريت اقل من 30 مثلا، مش عاده، هي مثلا كانوا اقل من 30، ايش بستخدم الدواء؟ لوب دايوريتكس. تمام. thiazide diuretics can include hypokalemia. هلا احنا نفهمها شغله انه سواء الثيازايد دايوريتكس واللوب دايوريتكس فعليا، هلا كمان شوي رح نيجي عليهم نحكي السايد افكت. الثيازايد دايوريتكس ايش بتعمل؟ حكينا على الاكسكريشن، increasing للاكسكريشن. هلا لما رح يطلع معه مين؟ البوتاسيوم، رح يصير في عنده hypokalemia، لكن رح يصير في عندنا hyperuricemia، اليوريك اسيد رح ترتفع. كمان رح يصير hyperglycemia in some patient, not all of patient but in some patient ممكن يصير في hyperglycemia. لكن كإلكترولايت البوتاسيوم شو رح يصير فيه؟ hypokalemia، حيصير فيه hypo. هذا الفيجر رح يوضح thiazide diuretics increases sodium and water excretion على short term effect, decrease the blood volume, decrease the cardiac output, which decreases the blood pressure. لكن على long term effect decrease the sodium content of smooth muscle cells, decrease the muscle sensitivity to vasopressors زي ال ADH، و decrease the peripheral vascular resistance، وهذا كله رح يؤدي إلى decreasing in blood pressure. هذا بحكي كيف على short term كيف بيشتغل، كيف على long term كيف بيشتغل، وبالنهاية الهول مارك له رح يصير في decreasing in blood pressure. أوكي، نحكي شوي عن اللوب دايوريتكس. اللوب دايوريتكس من أشهر مثال إلها الفيوريسامايد، كمان في عنا توريسامايد، بيوميتانايد، كمان في عنا إيثاكرينيك أسيد. تمام. هذول بيشتغلوا عن طريق blocking للصوديوم and chloride reabsorption in the kidney، وخاصة وين بتكون specifically in the loop if Henley. تمام، بيشتغلوا على اللوب لأن عشان هيك سميناهم loop diuretics. تمام. إذا هي بتعمل block للصوديوم and chloride reabsorption، تمنع reabsorption للsodium and chloride in the kidney, even in patients with poor renal function or those who have not responded to thiazide diuretics. الناس اللي بيكون مش عم بيستجيبوا للثيازايد diuretics، أو الناس اللي أصلا زي ما حكينا فوق اللي ما بصير يستخدموا الثيازايد diuretics and that's because الكدني function عندهم الجلوميرال filtration rate أقل من 30، فبالتالي بيستخدموا اللوب diuretics. فعليا اللوب diuretics causes decreased renal vascular resistance and increased renal blood flow. خليني أحكي لكم شغلة عن اللوب دايوريتكس. اللوب دايوريتكس من هلا أخذوها إن هي بتعمل على removing للأديمة. فكرة اللوب دايوريتكس هي كتير قوية في إنها تنشف البني آدم. خليني أحكي بتعمل كتير قوية من الدايوريتكس، كتير قوية من الدايوريسز which means الإدرار. هلا إحنا حكينا الثيازايد هو الفيرست لاين
هو الفيرست لاين. تمام، لأنه هو بيشتغل على الأنتي هايبرتنسيف أكثر من اللوب. اللوب بيشتغل على الإدرار، على إنه يصير في عند الواحد إدرار أكثر. مشان هيك بيستخدموه for what? for removing للإديما. إذا صار في عندي أي مشاكل لا سمح الله، لو ريتنشن وإديما عندي، صار في عندي إديما، هذا إيش ماله؟ بتخلص منها. تمام، فعشان هيك لأنه هو عنده قابلية للديوريسيس أكثر من الثيازايد. لكن كأنتي هايبرتنسيف لا والله الثيازايد أكثر من اللوب. تمام، هلا like الثيازايد they can cause hypokalemia. هي عم تعمل إدرار وعم بتنشف كمان البني آدم، أكيد رح يطلع معه من الإكسكريشن، رح يطلع الهايبوكاليميا، حيصير في عندك decreasing in potassium in blood. However, unlike thiazide, loop diuretics increase the calcium content of the urine. These agents are rarely used alone to treating hypertension, but they are commonly used to manage symptoms of heart failure and edema. هذا الشيء اللي بحكي لكم عنه، إنه فعلياً نقدر نستخدمه في الإديما. وعادة الهارت فيلير إحنا طبعاً بشباتر الهارت فيلير حتشوفوا حسب الستيجز، إذا كانت الستيجز سيمتوماتيك وكان عنده إديما نستخدم اللوب دايرتكس. تمام، لكن شو ماله؟ من النادر جدا استخدامه لحاله في treating hypertension as you can see بتقريبا قبل الأخير، السطر اللي قبل الأخير تقريبا. أوكي، هذا الحكي this is actually the figure 17.5 shows the preferred therapies in hypertensive patient with concomitant diseases. زي ما احنا حكينا هذا بيوضح الدرجز، هذا الحكي احنا شرحناه من قبل أو حكيناه عنه من قبل، بس بدنا نشوف إنه وين الدايرتكس موقعها من الإعراب من هذا الحكي كله. يعني لاحظوا مثلا عندي الهاي coronary disease risk، diabetes، recurrent stroke، والهارت failure. والهارت failure in symptomatic patient اللي عندك stages زي ما حكي رح تاخدوها طبعا بشابتر الهايبر بالهارت failure عفوا، ورح تشوفوا كيف إنه الدايرتكس وعاد بنستخدم لأنه بيكون في عندك إديما فبنستخدم لوب دايرتكس. اوكي whatever. النط على إذا حكينا أول شيء إيش من الدايرتكس، حكينا على الثيازايد وحكينا على اللوب. نيجي نحكي على البوتاسيوم سبيرينج الأميلورايد and trimetrin. هذول عبارة عن inhibitors of epithelial sodium transport at the late distal and collecting duct، على late distal والcollecting duct as well as spironolactone and iprenolone. فعليا هذول برضو بعتبرهم من البوتاسيوم سبيرينج دايرتكس باي ذا واي، لكن احنا كمان بنعتبرهم من الالدوستيرون ريسبتور انتاغونست. الدوستيرون ريسبتور انتاغونست اللي هم سبايرونولاكتون اند ابرينون. هذول reduce البوتاسيوم loss in the urine. نعيد، بيقللوا من الاكسكريشن للبوتاسيوم، انه بيقللوا من خروج البوتاسيوم باليورين، فبالتالي من اسمه بوتاسيوم سبيرينج شو معناته؟ رح يعمل على ارتفاع البوتاسيوم هايبر، على عكس ما كان يعمل الثيازايد وعلى عكس ما كان يعمل اللوب. تمام، فمشان هيك بحكي لنا لهذا السبب بعض الأحيان وبعض الفيسيشن بيفضلوا إنه يستخدموه كcombination with loop diuretics and thiazide، وهذا الإشي لحتى يقلل من البوتاسيوم loss. حكينا هذولاك بيعملوا هايبوكاليميا وهذا بيرفع، فممكن يعمل شوية هيك موازنة. تمام، This is actually the mechanism of action للpotassium sparing diuretics as we can say إنه هي بتكون على الديستال يعني late distal and collecting duct. Okay. Okay. For beta adrenoreceptor blocking agent احنا بنحكي لهم اختصار لهم هو beta blocker. البيتا blocker are the treatment option for hypertensive patient with concomitant heart disease or heart failure. ملاحظة بدي أحكيها فعليا على البيتا بلاكر. البيتا بلاكر هو إحنا ما بنعتبره كفيرست لاين in treating الهايبرتنشن alone، يعني واحد بس معه هايبرتنشن فقط ما باجي بستخدم له بيتا بلاكر. تمام، لأنه ما بنعتبره من الفيرست لاين.
لكن فعليا البيتا بلوكر هو التريتمنت اوف تشويس، وحتى بيكون بالباك بون، هو الجزء الاساسي من التريتمنت لما يكون الهايبرتنسيف بيشنت لكن معهم ايش؟ معهم heart diseases or heart failure. تمام؟ يعني هون عندي acute coronary syndrome for example بيتا بلوكر موجود، بالهارت فيلير بالميوكارديال انفاركشن موجود البيتا بلوكر كجزء اساسي خليني احكي من التريتمنت. اوكي، جزء اساسي من التريتمنت. اوكي، نشرح شوي عن البيتا بلوكر. البيتا بلوكر كاكشن reduce blood pressure primary by decreasing cardiac output. احنا حكينا هو بيكون على البيتا وين موجودة على الهارت. البيتا الريسبتورز الموجودة على الهارت لما تيجي تعملها بلوكر معناته هذا الحكي رح يقلل من الكارديك output. They may also decrease sympathetic outflow from the central nervous system and inhibit the release of renin from the kidneys. Thus كل هذا الإشي رح يؤدي إلى decreasing the formation of angiotensin 2 and the secretion of aldosterone. كل هذا الحكي احنا حكيناه بالمحاضرة السابقة. نرجع نحكي إنه الانجيوتنسين 2 هو البوتنت vasoconstrictor، وهو اللي بيعمل على secretion أو enhancing للsecretion of aldosterone، هو اللي رح يعمل على زيادة بالبلاد بريشر. فلما يجي تحكي لي البيتا بلوكر كل هذا اللي بيعمله، غير إنه بيجي على الريسبتور of the beta الموجودة على الهارت نفسها وعم بتقللها، طلعوا شو بيعمل على السنترال نيرفس سيستم، على الريليزنج للرينين عم بيقلله. بهذا الشيء رح يقلل من الانجيوتنسين 2 ومن الالدوستيرون. تمام. The prototype beta blocker is البروتوتايب الأساسي خلينا نحكي أو أول إشي يعملوه بالبيتا بلوكر البروبرانولول which acts as a both beta 1 and beta 2. فعليا هو مش selective، بيشتغل على البيتا 1 وبيشتغل على البيتا 2. من هون نحكي على السلكتيف بيتا بلوكر. هلا السلكتيف بيتا بلوكر of beta 1 receptor such as metoprolol لازم نعرفهم، لازم نعرف مين الكارديو سلكتيف. طلعوا كيف الفكرة. هلا بداية زي ما حكينا بروبرانولول هذا ما كان سلكتيف، هذا بالبداية طلعوه بيشتغل على البيتا 1 وعلى البيتا 2. البيتا 1 احنا كلياتنا بنعرف وين موجودة، اكيد موجودة عندك اياها في الهارت. تمام. فنيجي بنحكي selective beta blocker موجودة بس بالكارديو. بديش احكي فقط ومجردة، احنا ما في شيء اسمه selective blocker او beta blocker على الكارديو. خلينا نحكي كارديو selective blocker انه بس على البيتا 1 اللي هي موجودة على الهارت فقط. هي فعليا دوز related، يعني اذا زدنا الدوز حتى لو انها كارديو selective زدنا الدوز كتيرة ممكن تصير unselective or inselective، ما بتصير تشتغل على الجهتين. تمام. لكن هم بيحكينا selective blocker of beta 1 receptor زي مين؟ أدوية ميتوبرولول، أتينولول، وفي كمان البيزوبرولول. هدول الموست common خليني أحكي prescribed البيتا بلاكر اللي بيكون cardio selective. في شيء طلع جديد خليني أحكي نبيفيلول is a selective beta blocker beta 1 receptor which actually also increases the production of nitric oxide. عشان كده نبيفيلول، لأنه برضه مش بس بيشتغل فقط على البيتا 1 بيعمل selective، هو بيعمل also increase the production of nitric oxide ال NO. ال NO very potent vasodilation. تمام. فهذا الحكي راح يعمل على decreasing بشكل كتير كبير للهايبرتنشن، راح يخفض للهايبرتنشن بشكل كتير كبير لأنه بيعمل vasodilation. هو كتير قوي ال NO، كتير قوي من كvasodilation. تمام. هذا الفيجر 17.8 action of beta adrenoreceptor blocking agent. This is actually how it actually acts as decreases in blood pressure. Beta blocker حكينا بيقلل من الاكتيفيشن of beta 1 on the heart، وهذا الحكي رح يقلل من الكارديك output وبالتالي حيقلل من البلاد بريشر. برضه حيقلل من what؟ من الاكتيفيشن of beta 1 on the kidney.
that will decrease the renin. the renin رح تقل، وهذا الإشي رح يقلل من الانجيوتنسين 2، واللي رح تعمل على تقليل peripheral resistant، وبالتالي رح تقلل من الضغط. برضو الانجيوتنسين 2 شو ماله؟ رح يقلل، يعني هلا الانجيوتنسين 2 هو عبارة عن vasoconstriction. والله قلد الانجيوتنسين 2، بطل فيه vasoconstriction، فبطل بيعني peripheral resistant، فبطل في عندي ايش؟ الدوستيرون. الالدوستيرون عم بتقل، الصوديوم اند ووتر ريتنشن عم بقل، والبلد فوليوم عم بقل، وهذا كله رح يرجع للكارديك اوتبوت بتقل، وبالتالي decreasing in blood pressure. Okay. The selective beta blockers may be administered casually to hypertensive patients who also have asthma. ليش؟ طيب احنا حكينا البيتا 1 وين موجودة؟ البيتا 1 موجودة على الهارت 100%، لكن البيتا 2 موجودة على البرونكيول، موجودة في البرونكيول. فبالتالي فكرة إنه نعطي non-selective beta blocker مثل مين؟ مثل البروبرانولول، نادولول، هدول contraindication in patient with asthma. لما يكون عندهم asthma وأصلا بنعرف إنه هدول non-selective، يعني حتيجي تعمل blockage على البيتا 1 وبلوكج على البيتا 2، وبالتالي بما انها نون سيلكتيف رح ايش يصير في عندهم؟ رح تصير في عندهم تفاقم لمرض الازمه. تمام؟ تفاقم لمرض الازمه. السبب حكينا البيتا 2 موجوده في البرونكاس او البرونكيول، وبالتالي هذا البيتا 2 اصلا ميدييتد بالبرونكو دايليشن. كيف الفكره؟ البيتا 2 بيعمل اصلا برونكو دايليشن عشان يعالج اصلا للناس اللي عندهم مشاكل، او يعني هو مش معالج، هو اصلا موجود في الطبيعه، موجود عندنا بجسمنا. بيتا 2 ريسبتور موجوده في البرونكيول، وعادي طبيعي بتعمل على الفاسو او عفوا على البرونكو دايليشن، على البرونكو دايليشن. تمام. افترضوا اخذنا واخذ البيشنت اللي اصلا معه ازمه، البيشنت اللي اصلا معه ازمه، البيشنت اللي عنده ازمه اصلا بيكون عنده شو ماله constrictions، اصلا عنده السموث مسلز الموجوده وعند البرونكيوس بتكون constricted. تمام. تخيلوا اجا واخذ نون سيلكتيف بيتا بلاكر اللي بتشتغل على البيتا 1 بتشتغل على البيتا 2. البيتا 1 اوكي نزل الضغط، لكن شو عمل في عمل على بلوكج للبيتا 2 اللي اصلا شغال برونكو دايليشن، فرح تعمل برونكو كونستريكشن وتضيق منه، وبالتالي رح تخنقه، ممكن لا سمح الله تخنقه إذا كان معه مرض مزمن زي الأزمة. تمام. برضو لازم نستخدم بحذر البيتا بلاكر في treatment of patient with acute heart failure or peripheral vascular disease. Okay. Therapeutic uses. The primary therapeutic benefit of beta blockers are seen in hypertensive patients with concomitant heart disease. حكينا يعني عادة البيتا بلاكر احنا بنشوفهم بنستخدمهم لما يكون مريض ضغط لكن فعليا عنده أمراض أخرى من الهارت ديزيز such as supraventricular tachyarrhythmia for example atrial fibrillation اللي هي ال AFib، ممكن previous myocardial infarction، رح نحكي طبعا كل عنها الانجينا pectoris، chronic heart failure، chronic heart failure. تمام. Conditions that discourage the use of beta blocker include reversible bronchospastic disease، الناس اللي عندهم تضيقات، خليني أحكي عندهم مشاكل، مثلا الناس اللي عندهم أزمة. second and third degree للheart block. ليش second and third degree of heart block؟ فعليا هذول ما بنحبذ لهم، ما بنستخدم لهم بيتا بلاكر، لأنه لما أنا أجي نحكي على البيتا بلاكر، البيتا 1 أصلا تشتغل على الهارت، فعلى الريذم نفسه. فلما يكون في عندي هارت وماله هذا الهارت، عندي هارت بلوك، فبالتالي أنا لما أجي وأعمل كمان على البيتا وأعملها بلوكر، هو أصلا الهارت شو ماله؟ هارت عنده تعبان، يدوب يضخ، يدوب القلب يضخ، أجي كمان أعمل بيتا بلاكر، مصيبة، بموت البني آدم، صح ولا لا؟ بالإضافة severe peripheral vascular disease. ليش؟ لأنه هذا الإشي severe peripheral
vascular disease فعليا هدول البيشنت ليش ما بنصير نستخدم لهم البيتا بلاكر؟ ليش هدول البيشنت أنا ما بحب استخدم لهم البيتا بلاكر؟ هلا احنا نيجي نحكي على البيتا بلاكر. البيتا بلاكر بشكل عام حكينا في بيتا 1 على الهارت، في بيتا 2 وين موجودة على البرونكس أو البرونكيول، لكن أيضا بدنا نعرف إنه البيتا 2 موجودة أيضا في البلاد فيسلز. إذا حكينا بلاد فيسلز موجود ألفا 1، تذكروا هيك موجود بالبلاد فيسلز ألفا 1 وبيتا 2، لازم نتذكرها ألفا 1 بيتا 2. هلا لنفترض أنا أخذت بيتا بلاكر والمريض أصلا عنده peripheral vascular disease. شو معنى peripheral severe peripheral vascular disease؟ أصلا بيكون عنده تضيقات، أو ممكن تكون بلاك موجود عندك إياها، أو لا سمح الله atherosclerosis whatever، شو ما كان عنده مشكلة، فأجي أعطي بيتا بلاكر. الفكرة إنه حتيجي وبرضه حتسكر البيتا 2، مش بس موجودة على البرونكيول، موجودة أيضا بالبلاد فيسلز. لما تسكر الموجود بالبلاد فيسلز شو اللي عم بيصير؟ هلا إحنا بنعرف الألفا 1 هو فاسو كونستريكتور أو كونستريكشن. البيتا 2 هو فاسو دايليشن. إذا ألفا 1 فاسو كونستريكشن، بيتا 2 فاسو دايليشن. أنا سكرت البيتا 2، يعني منعت إنه يصير في فاسو دايليشن، وبالتالي خليت فاسو كونستريكشن أكثر. عشان هيك الناس اللي أصلا عنده تضيقات، أصلا عنده مشاكل، ما بصير أعطيهم بيتا بلاكر لحتى ما يصير تفاقمهم، لأنه البيتا 2 برضه البلاد فيسلز رح تكون موجودة، ما رح يصير في فاسو دايليشن، بالعكس رح يصير أكثر فأكثر من الفاسو كونستريكشن. أوكي، نحكي شوي عن pharmacokinetics. Beta blocker are orally active for the treatment of hypertension. Propranolol undergoes extensive and high variable first pass metabolism، والfirst pass بيكون عندك من خلال الليفر زي ما احنا شايفين. الأورال beta blockers may take several weeks to develop their full effect، يعني ممكن تقريبا for 2 weeks or even more لحتى تبلش تعطي الإفكت لإلها. Izumolol, metoprolol and propranolol are available in intravenous formulation، موجودة بالIV formulation. تمام. This is actually the first pass metabolism. أول ما يأخذ البني آدم أو البيشنت الدرج، لاحظوا إنها بتروح عندك على الستامك الموجود عندك إياها، بعدين بتروح عندك على الليفر لحتى تصير فيها ميتابولايز للدرج. تمام. الفكرة عندك الفيرست باس افكت وين بتصير عندنا إياها؟ بتصير في الليفر. طبعا هذا الحكي بيطلع عندك إياه. طبعا احنا كلنا بنعرف إنه في hepatic portal vein، هو هذا الهيباتيك بورتال فين اللي بيروح عندك على الليفر. طبعا هذا كله مجموع بهيباتيك بورتال سيستم. بالهيباتيك بورتال فين اللي عم بدخل للليفر حتى يعمل له الفيرست باس ميتابوليزم، وبعدين بيطلع للجنرال سيستماتيك or systemic circulation، بعدين بيطلع وين بيروح على كل أنحاء الجسم أو على أنحاء الجسم لحتى يتوزع. تمام. adverse effects common adverse effects. خلينا نحكي أول شيء common effect. 1 البيتا بلاكر may cause bradycardia. بيحكوا لي ليش البريديكارديا؟ لأنه أنا بحكي البيتا بيشتغل على الهارت، على الريسبتور البيتا الموجودة على الهارت، رح يقل عندك من الهارت ريت، وبالتالي من الكارديك اوتبوت، وبالتالي رح يقل عندك البريديكارديا. تمام. هايبوتنشن برضو زي ما حكينا مع كل الانتي هايبرتنسيف نحكي احنا هايبوتنشن كادفيرس افكت. ايضا central nervous system side effect like fatigue, lethargy and insomnia. بنطلع يعني هون عندك طبعا الاشكال كتير موضحه انه hypotension, bradycardia, fatigue, insomnia, sexual dysfunction. هذا الفيجر باختصار يعني باختصار some adverse effect for beta blocker or of beta blocker. اوكي، حكينا على sexual dysfunction. نيجي نحكي على alteration in serum lipid patterns. non cardiovascular أو cardioselective beta blockers may disrupt lipid metabolism، وهذا الإشي حيؤدي إلى decreasing بالهاي اللي هي HDL اللي هو high density lipoprotein
الكوليسترول and increasing the triglyceride. هذا المشكلة بعض السايد افكت اللي حكينا موجودة بالنون كارديوسلكتيف. النون كارديوسلكتيف تمام ممكن انه يخربوا نظام الليبيد ميتابوليزم. لما يعملوا الليبيد ميتابوليزم disrupt بيكون decrease بيقلل من ال HDL وبالتالي رح يرفع من الترايجليسرايد. تمام. The drug withdrawal, abrupt withdrawal or abrupt discontinuation. Abrupt discontinuation will actually inducing angina, myocardial infarction and even sudden death. كتير مهم أحكي هاي النقطة. أبدا وأبدا وأبدا البيتا بلاكر ما بصير يتوقف بشكل فجائي. يعني البيشنت بيكون ماشي على بيتا بلاكر وفجأة وقفه. هذا أخطر من إنك ما تبلشوش أصلا. أخطر. ليش؟ لأنه هذا حيؤدي ممكن يؤدي لأنجينا, myocardial infarction and even sudden death in patient with ischemic heart disease, IHD. Therefore, these drugs must be tapered over a few weeks. لازم يصير في عنا tapered يعني taperation. بقلل الجرعة على مدار تقريبا 2 weeks. تقريبا 2 weeks مثلا or a few weeks خليني أحكي. In patient with hypertension and ischemic heart disease. فلازم أرجع أحكي ما بصير الواحد يوقف البيتا بلاكر بشكل فجائي وبشكل سرعة هيك ما بزبط. بقلل أول شيء بصير أقلل الجرعة شوي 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 بقللها تقريبا لمدة أسبوعين لمدة 3 أسابيع تقريبا. أوكي. نحكي على الأيس inhibitors. كتير مهم نحكي على الأيس inhibitors such as enalapril, lisinopril. حكينا جماعة الإبريل هذول بيميزهم بإيش؟ بريل عيلة الإبريل. هذول بنعتبرهم من الفيرست لاين treatment of hypertension. تمام؟ هذول من الفيرست لاين treatment of hypertension in patient with a variety of compelling indication. Like what? High coronary disease risk or history of diabetes, stroke, heart failure, myocardial infarction or even chronic kidney disease. هذا الحكي موجود بنقدر نشوفه بالفيجر 17.5 نفس الفيجر إنه كل الكومبيلينج الأيس انهبيتر حاضرة. كل الكومبيلينج الأيس انهبيتر ما شاء الله عليها بارزة دلالة إنها جدا دواء ممتاز وأيضا كبس hypertensive برضه هو نعتبره من الفيرست لاين. One of the first line. Okay. نحكي عن action or mechanism of action. ACE inhibitors lower blood pressure by reducing peripheral vascular resistance without reflexively increasing the cardiac output or heart rate or contractility. الإشي المنيح بالACE inhibitor إنه ما له دخل في الكاردياك output, ما له دخل في الهارت ريت or contractility, ما بيشتغل على الهارت فعليا. بيشتغل بشكل غير مباشر. خليني أحكي كيف يعني. بيجي بحكي لك إنه هذا الأيس طبعا هلا رح نحكي شوي على كيف بيشتغل. واحد هذا الأيس أو خلينا نحكي الأيس inhibitor بيعمل على بلوك للإنزيم الأيس. بالمحاضرة الماضية إحنا شرحنا حكينا الأنجيوتنسينوجين الرنين بحول أو بحفز الأنجيوتنسينوجين اللي جاي من الليفر إنها تتحول الأنجيوتنسين 1. هلا الأنجيوتنسين 1 فعليا inactive بتحول من خلال ACE اللي هو الإنزيم الأيس إلى الأنجيوتنسين 2 وهو هذا اللي بيعمل vasoconstriction وهو اللي بيعمل الالدوستيرون سكريشن وهو هذا اللي بيعمل كل شيء. تمام. إذا فكرتها من اسمها ACE inhibitor معناته رح تعمل بلوك لمين؟ للأيس. هذا الإشي رح يعمل cleavage or cleaves للأنجيوتنسين 1 to form angiotensin 2. الشغلة الثانية breakdown of bradykinin. هو مش إنه بيعمل breakdown لا هو فعليا راح يعمل inhibition of the degradation of bradykinin. البراديكاينين هو peptide increases the production of nitric oxide and the prostacyclin by the blood vessels. Both nitric oxide and prostacyclin are potent vasodilator. فعليا لما يجي الأيس inhibitor لاحظوا لما يجي الأيس inhibitor
شو رح يعمل؟ يثبط الإنزيم، يثبط هذا الإنزيم اللي بيشتغل على تحويل الأنجيوتنسين 1 الأنجيوتنسين 2 وبيعمل على breaking down للبريديكاينين. إذن هو الأيس انهابيتور بيشتغل إنه رح يمنع تكوين الأنجيوتنسين 2 ورح يثبط من degradation، مش إنه بيزيد لا، رح يثبط من degradation of bradykinin، ما رح يفككه، ما رح يخليه degrade أو breaking down. تمام. وهذا هو السبب وراء، خليني أحكي من هلا النقطة، إنها dry cough للأيس انهابيتور متلازمة مع هذا الدواء، متلازمة مع هذا الدواء بسبب تثبيط inhibit breaking down، تثبيط breaking down of bradykinin. Okay. This is actually the ACE inhibitors thus decrease للangiotensin 2 and increase للبريديكاينين level. هو بيثبط breaking down، فشو راح يصير في البريديكاينين؟ راح يرتفع بالعلالي. فعليا الفاسودايليشن راح يصير في عنا vasodilation of both arterioles and veins as a result of decrease vasoconstriction. هذا الحكي بسبب واحد، ما في عندي أو تقليل من الأنجيوتنسين 2، واثنين زاد عندنا مين؟ الفاسودايليشن اللي هم زاد عندي البريديكاينين. تمام. By reducing circulating angiotensin 2 level قللنا من الانجيوتنسين 2 level. الايس انهبيتور شو رح يعمل؟ رح يقلل من الالدوستيرون secretion، وهذا الاشي رح يقلل من الصوديوم and water retention، وهذا الاشي رح يقلل من البلاد فوليوم، وبالتالي رح يقلل من البلاد بريشر. إذا الأيس inhibitor reduce both the cardiac preload and afterload, thereby decreasing the cardiac work. تمام؟ نشوف بالفقر 1710 على الانجيوتنسينوجين اللي حكينا وين موجود؟ هذا بيكون بالليفر، بيعمل circulating in the blood، بتحول من الرينين angiotensin 1 inactive، بنتحول بالايس، من الايس رح يتحول angiotensin 2، بعديها بصير في عنا هذا الانجيوتنسين 2 شو رح يعمل؟ طبعا قبل هون حاطين لما انا يكون عندي بلوكج. تمام. طبعا هون الرينين انهابيتورز اللي حكينا السكايرين تاع الرينين بيعمل بلوكج من البدايه، ورح نشرحها طبعا بوقتها، انه بلوكج من اول ما يجي الرينين بحكي لك انا ما بدي اقطع كل الموضوع، انا بدي ابلش من الرينين. تمام. الايس انهبيتور احنا وين شغلنا؟ نشتغل على الايس انهبيتور. طلعوا على الايس انهبيتورز شو راح يثبط؟ راح يثبط فعل الانزيم الايس اللي هو التحويل الانجيوتنسين 1 الانجيوتنسين 2. هذا الاشي راح يقلل الاوتبوت اوف sympathetic nervous system، راح يزيد الفاسودايليشن اوف vascular smooth muscle، راح يقلل من الريتنشن اوف صوديوم and water. هذا الاشي كلياته راح يؤدي الى decreased in blood pressure. تمام. بالاضافه الانجيوتنسين شو راح يعمل؟ انجيوتنسين 2 هو له شغل مع زياده الالدوستيرون سكريشن، فاذا عملت بلوكج الالدوستيرون سكريشن راح يقل، وهذا الاشي راح يقلل من الاوتبوت لوات للسيمباثيتيك نيرفس سيستم، وديكريز لمين؟ للريتنشن اوف صوديوم اند ووتر، وبالتالي ديكريز البلاد بريشر. تمام. برضو هذا الفيجر بيوضح لي بشكل، خلني احكي site of action للأيس inhibitor. تمام. اول شيء الانجيوتنسينوجين، هذا الاب، خلينا نحكي الانجيوتنسينوجين هذا الكبير اللي بيطلع عندك من الكدني الليفر عفوا، من الكدني بتحفز الرنين. وعادة نحن حكينا الرنين هذا بيطلع ليش؟ تذكروا المحاضرة الماضية حكينا لانه في خلايا الكدني تتحسس الهايبوبرفيوجن، عم بيكون في قليل دم بيواصل للكدني، فبتتحسس فبتفرز عندك الرنين. هذا الرنين شو بيعمل؟ انجيوتنسينوجين بيحولها الانجيوتنسين 1. انجيوتنسين 1 بالايس انزيم انجيوتنسين كونفرتنج انزيم راح يحولها انجيوتنسين 2. هذا الانجيوتنسين 2 شو حيعمل؟ طلعوا على البلاد فيسل. شو راح يعمل على البلاد فيسل؟ فاسو كونستريكشن، راح يزيد من البريفرال ريزيستنت، راح يزيد من البلاد بريشر. على الالدوستيرون
رح يزيد من الصوديوم and water retention، عم بيزيد البلد بريشر. على الكارديك على الكارديك رح يزيد في عندك الهايبرتروفي and remodeling، هيعمل cardiac hypertrophy and remodeling. تمام. برضه الايس، انزيم الايس، احنا بنعرف انه الانزيم الايس رح يشتغل كبريكنج داون للبريديكاينين. احنا بنعرف البريديكاينين بيعمل زيادة بالبروستاجلاندين برودكشن ورح يعمل further vasodilation. طيب البريديكاينين المفروض لما يعمل breaking down رح يصير في inactive product، رح يتكسر يعطيني inactive product. طيب اجا الايس انهبيتور العائلة الفخمة القالب بريل اجت شو عملت؟ ثبطت من الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم، عملت لها بلوك. اذا الانجيوتنسين 2 ما رح يتكون، فكل اللي تحتي هذا ما رح يصير في عندي فاسو كونستريكشن، وبالتالي رح يقل، وهذا الاشي رح يقلل من البلاد بريشر. ما رح يصير في عندي الدوستيرون، رح يقل من الووتر اند صوديوم ريتنشن، وبالتالي رح يقل من البلاد بريشر. ما رح يصير في عندي كارديك هايبرتروفي اند ريموديلينج. مشان هيك كثير هو بنحكي انه الايس انهابيتور مفيد، خليني احكي للكارديك، لانه رح يمنع الكارديك هايبرتروفي ورح يمنع الريموديلينج. بس هيك لا، شو رح يجي؟ رح ايضا يمنع degradation or breaking down للبريديكاينين. لمين؟ حتى يحول الاناكتيف برودكت رح يمنعه، فبالتالي رح يزيد من وجود البريديكاينين، وبالتالي رح يزيد هذا الحكي من البروستاجلاندين production and furthermore of vasodilation. Okay. ACE inhibitors slow the progression of diabetic nephropathy and decrease the albuminuria, and thus that's actually one of the indication للpatient اللي عندهم diabetic nephropathy. The beneficial effect of renal function may result from decreasing the intraglomerular pressure due to the efferent arterial vasodilation. يعني هو بيعمل على الافيرنت مش على الافيرنت، على الافيرنت رح يعمل vasodilation، فعلى هذا الحكي رح يقلل من الانتراجلوميرال بريشر. ACE inhibitor are standard in a care of patient following a myocardial infarction. الMI هو standard، هو first line بالtreatment للpatient with systolic dysfunction. The chronic treatment with ACE inhibitor achieves sustained blood pressure reduction, regression of left ventricular hypertrophy, and the prevention of ventricle remodeling after myocardial infarction. أيضا ACE inhibitor are first line drugs for treating heart failure، للhypertensive مع chronic kidney disease، للpatient at increased risk of coronary artery disease. إذن ACE inhibitor زي ما احنا شايفين بيشتغل على جميع الجهات، كفيرست لاين بالهايبرتنشن، أيضا بالcompelling diseases، هو من أفضل الأدوية خليني أحكي. All of the ACE inhibitors are equally effective in the treatment of hypertension at equivalent doses. هاي الجملة بتوضح لي إنه إحنا بنعرف إنه عائلة البريل كتيرة، ممكن 10 أدوية من البريل، فبالتالي كلياتهم بيشتغلوا في نفس الفعالية إذا استخدمنا equivalent doses. تمام. Pharmacokinetics. All the ACE inhibitors are orally bioavailable. إذن هو oral as a drug or prodrug. All except the captopril and lisinopril undergo hepatic conversion to active metabolite. So these agents may be preferred in patients with severe hepatic impairment. إذن كلياتهم بيخضعوا للهيباتيك كونفرجن ما عدا مين؟ ما عدا الكابتوبريل لزينابريل. فهذول ممكن استخدامهم يكون يفضل للبيشنت اللي عندهم severe hepatic impairment، لأنه ما رح يقدر يعمل conversion. الناس اللي عندهم severe hepatic impairment ممكن conversion يكون أقل أو ممكن ما يعمل، فبالتالي بنقدر نستخدم هذول two medications. في عنا Lisinopril is the only ACE inhibitor that is not eliminated primarily by the kidneys and does not require dose adjustment in patients with renal impairment.
إذا هذا الدواء اللي هو الدواء الوحيد بيحكي لنا من الأيس انهبيتور اللي ما بخرج عن طريق الكدني وما بيحتاج إلى أي drug adjustment في البيشنت عندهم renal impairment. إحنا بنعرف الأدوية اللي بتحتاج لدراج adjustment هم الأدوية اللي بتطلع منه بتعمل فيه excretion منه. فإذا هذا الدواء هو الدواء الوحيد اللي ما بيطلع not eliminated من الكدني، فممكن الناس اللي عندهم مشاكل kidney impairment ممكن إن نستخدم هذا الدواء. بالإضافة enalaprolate is the only drug in this class available بشكل ال IV الانترافينوس بالIV. اوكي نحكي على ال adverse effect. ال adverse effect common side effect including dry cough and that's because dry cough خلينا نشوف عندك إياهم 10% تقريبا due to increase the level of bradykinin. هذا الإشي نتيجة إنه عم بثبط من ال degradation of bradykinin، ارتفع البراديكاينين فبالتالي صار في عنا dry cough and resolves within a few days of discontinuation. مشان هيك احنا ما بنقدر نحكي انه ال dry cough نعتبره absolute contraindication، خلاص انه والله ما بقدر اعطيه لانه بيعمل dry cough. no of course not، لانه بس اولا 10%، ثانيا هي مش معضلة خطيرة لانها وقت ما يصير في discontinuation few days بس بيضل dry cough وبعدين بيروح، يعني مش دائما، مش حيضلوا مع البني ادم life long. هاي شغلة. تمام. الشغلة الثانية الانجيوديما. الانجيوديما is actually rare but life threatening that may also be due to increase the level of bradykinin. ممكن تكون برضو من سبب increasing the level of bradykinin. انجيوديما صراحة بتكون على شكل انتفاخات باللبس يعني هي صراحة life threatening وممكن تكون death. فمشان هيك الانجيوديما إذا حدثت والواحد بيكون ماشي تمام ماشي على ايس، يعني واحد ايس انهبيتور وصار عنده اعراض الانجيوديما لازم يوقفه. تمام، بيوقف الدواء دغري وبصير يتعالج الانجيوديما تماما. البوتاسيوم level. البوتاسيوم level actually must be monitored while on ACE inhibitor. لازم اني اراقب البوتاسيوم. السبب ليش؟ لانها رح تعطيني هايبركاليميا، رح يزيد من البوتاسيوم في الدم، رح يزيد فالهايبركاليميا. إذا البوتاسيوم level must be monitored while on ACE inhibitor and هذا الإشي لازم إحنا نشوف إذا البيشنت بياخد any supplement فيها بوتاسيوم أو بياخد diuretics زي البوتاسيوم sparing diuretics أو any other drugs زي إيش؟ زي الأربس زي الرينين انهبيتور، هذول بيعملوا بالهايبركاليميا. فلازم نشوف ايش الادويه، ايش الاغذيه اللي بياخذها، ايش السبلمنتيشن اللي بياخذها المريض اللي بترفع من الهايبركاليميا، وهذا الدواء كمان بيرفع من الهايبركاليميا فبدخل البيشنت لا في مشكله او في معضله. سيرم كرياتينين. برضو السيرم كرياتينين level should be also monitored, particularly in patients with underlying renal diseases. However, an increase in serum creatinine of up to 30% above the baseline أكثر ب 30% من الحد الطبيعي والبيزلاين is acceptable and by itself does not warrant discontinuation of a treatment. يعني ما بنعتبره من أحد مسببات ال discontinuation، ما بنعتبره، بس لازم نراقب. بالإضافة ACE inhibitor can induce fetal malformation. كثير مهم، وهاي برجع بحكي لكم إياها وحكيتها من قبل، ما بصير تاخذوا ال pregnant women no way. السبب لأنه بيعمل عندنا مشاكل في ال fetal malformation، فهذا الحكي ما بزبط لا هو ولا الأربس حتى من هلا إنه ما بزبط نعطيهم لا ال pregnancy. تمام، فهاي contraindication. تمام أوكي، لحد هون إن شاء الله نكون تقريبا خلصنا هاي المحاضرة، والمحاضرة الجاية رح نكمل مع الARBs أو الARBs. يعطيكم العافية.